واخيرا المدرب الوطني هيرفي رونار كيعلن عن تشكيله اللاعبين اللي غتلعب كاس افريقيا الشهر القادم بمصر. التشكيله اللي عليها ملاحظات قليله لكن في الاغلب ديالها كانت متوازنه، حضر اللي خصو يحضر وغاب اللي خصو يغيب. قبل البدايه وقبل استعراض لائحه اللاعبين اللي اختارها هيرفي رونار، نتمنى من الكل يشترك في القناه ويضغط على زر لايك. وباش نهضروا على اللائحه اللي اختارها هيرفي رونار ونفهموا الخيارات ديالو، ضروري نعرفوا المعايير اللي كيبني عليها الخيارات ديالو من نهار وصل للمنتخب. هيرفي رونار كيف كيعرف الجميع عنده 3 ديال المعايير. المعيار الاول واللي كيطبقوا دائما في خياراته للمنتخب هو الاسبقيه للمحترفين. شفناه دائما كيسبق المحترفين اللاعبين اللي كيلعبوا في البطوله الوطنيه او اللاعبين اللي كيلعبوا في الخليج. هذه المره كان الاستثناء لان الحرس القديم للمنتخب واغلب اللاعبين هاجروا للخليج، فكان ضروري من انه يختار لاعبين كيلعبوا في الخليج العربي. لكنه بقى وفي للعاده ديالو واختار اقل عدد ممكن من اللاعبين اللي كيلعبوا في البطوله الوطنيه مقارنه مع المحترفين. المعيار الثاني ديال هيرفي رونار واللي تا هو الاغلبيه منكم كيعرفوه هو انه دائما كيشوف لاعبين اللي لعبوا اكبر عدد من المباريات، يعني بلغه الكره اللاعبين اللي عندهم ماتشات بزاف في رجليهم. والمعيار الثالث هو اختيار اللاعبين اللي كيكون مقتنع بهم شخصيا وماشي اللي كينادي بهم الشارع وكيتفاهم معهم بافضل طريقه. وفي هذا الجانب كانت المفاجاه الكبرى يمكن للجميع المغاربه، وكان حضور اللاعب اللي طالب به المغرب كامل هذا العام وهو هداف النصر السعودي عبد الرزاق حمد الله. حمد الله اللي شفناه انفجر هذا العام في الدوري السعودي، حمد الله اللي حطم جميع الارقام القياسيه الممكنه والغير ممكنه في الدوري السعودي واستطاع يتوج بالهداف وبرقم غير مسبوق ب 34 هدف في الدوري. اذا بعد ما تعرفنا على المعايير اللي كيعتمدها هيرفي رونار في التشكيل ديالو، ندوزو لتشكيله اللاعبين اللي اختارها هذا العام ونبداو بحراسه المرمى. حراسه المرمى اللي ما كانوش فيها شي تغييرات بحضور ياسين بونو اللي قدم موسم متميز مع جيرونا كيف هي العاده، وكان اكثر حارس قام بتصديات في الدوري الاسباني هذا العام. اذا فمن الطبيعي حضور ياسين بونو، وشخصيا اتوقع ان يكون هو الحارس الرسمي للمنتخب في الكان بمصر. من بعد ياسين بونو كان منير المحمدي اللي انتقل هذا العام من مالاغا وعمل موسم كبير اللي نافس فيه على الصعود للدوري الاسباني الدرجه الاولى. بالاضافه للحارسين المحترفين، هيرفي رونار اختار حارسين من الدوري المغربي. الامر كيتعلق بالتاكناوتي حارس الوداد البيضاوي والمحمدي حارس نهضه بركان. في الدفاع هيرفي رونار نادى على الاسماء اللي كنعرفوها كاملين، الحرس القديم للمنتخب كيف كنقولوا، بالاضافه لبعض الاسماء الجديده. فكان هناك يونس عبد الحميد اللي شفناه دار موسم كبير مع نادي ريمس هذا العام، لعب تقريبا جميع المباريات وقدم مستوى ممتاز، والاكثر من ذلك انه في المقابله الوديه اللي لعبها امام مالي كان رائع وبين على انه قادر يلعب في دفاع المنتخب وقادر يطمئن الجمهور المغربي على الدفاع. بالاضافه لعبد الحميد، هيرفي رونار كيكافئ المجهودات ديال عبد الكريم بعدي لاعب الحسنيه وكيوضعوه في التشكيله الاوليه. عبد الكريم بعدي اللي هو الاخر قدم مستوى كبير هذا العام مع الحسنيه، بالاضافه لاننا كلنا كنعرفوا ان المنتخب كيعاني في الجهه اليسرى، كيعاني من مشكل الظهير الايسر، ويمكن بعدي يكون هو الحل لهذا المشكل. ايضا هناك حضور الثنائي الدائم المهدي بن عطيه الذي ورغم الانتقال ديالو لنادي الدحيل القطري الا انه كيظل قيمه ثابته في دفاع المغرب وما يمكنش نتخلاو عليه. كيما مهدي بن عطيه، كيما مانويل داكوستا اللي حتى هو هاجر للخليج، لعب مع الاتحاد، قدم موسم يعني بمستوى متفاوت، لكنه في اخر المباريات شد الريتم ديالو واستطاع يحافظ مع الفريق ديالو على البقاء. ايضا التشكيله كتشهد عوده نبيل ديرار اللي كان مصاب اغلب فترات الموسم، لكنه في الشهرين الاخيرين رجع بقوه ولعب جميع مباريات تقريبا مع فريقه فينرباخشة التركي. اشرف حكيمي هو الاخر حاضر، اشرف حكيمي اللي قدم بدايه موسم ممتازه، نصف موسم كبير، نصف موسم جعل الكل يتكلم على ان الريال باغا ترجعوه هذا العام، ما باغاش تكمل به الاعاره في دورتموند، لكن للاسف جات الاصابه اللي خلاته يبتعد في النصف الثاني من الموسم. لكن الاخبار كتقول باللي اشرف حكيمي رجع وتشافى من الاصابه، وهذا الشيء اللي غنشوفوه في اللائحه النهائيه. ايضا هناك حضور وجه تعودنا عليه هو رومان سايس لاعب وولفرهامبتون اللي قدم نصف الموسم هو الاخر. نصف الموسم الاول كان مزيان، كان كيشارك في اغلب المقابلات، تراجع في النصف الثاني، لكن الحضور ديالو كيبقى اساسي وكيبقى ليه الدور، خصوصا انه قادر يلعب في الدفاع كقلب دفاع وقادر يلعب في الوسط كلاعب محور. وبالاضافه لهذه الاسماء كاملين كان هناك حضور المتالق هذا العام، اللاعب اللي قدم مستوى راقي كبير، مستوى خلى الانديه الاوروبيه الكبيره كامله تطمع انها تجيبو، اللي هو نبيل مزراوي لاعب اياكس امستردام الهولندي. نبيل مزراوي اللي كيقدر هو الاخر يلعب في وسط الميدان، كيقدر يلعب كظهير ايمن، وشفناه ايضا كيلعب حتى كظهير ايسر وفي اكبر مباريات دوري الابطال. اذا نبيل مزراوي هو ربح كبير للمنتخب، والحضور ديالو ما جاش من فراغ، الحضور ديالو جا من بعد المستوى الكبير اللي قدمه، وشخصيا كنتمنى نشوفه اساسي في تشكيلات المنتخب المغربي في الكان القادم. من بعد الدفاع نمشيو لوسط الميدان. في وسط الميدان
كان حضور ليوسف ايت بن ناصر. يوسف ايت بن ناصر اللي هو الاخر لعب اغلب مبارياته في الدوري الفرنسي رفقه سان تيتيان وقدم مستوى كبير، والحضور ديالو هو امر طبيعي في وسط الميدان، خصوصا انه قادر يغطي على الغياب او التراجع ديال بوصوفه او حتى كريم الاحمدي. ايضا هيرفي رونار نادى على بورابيعه المهدي، بورابيعه اللي قدم مستوى كبير في احد اقوى دوريات اوروبا هذا العام في الدوري الايطالي رفقه ساسولو، وايضا ثبت على انه قادر يحمل القميص المنتخب الوطني من خلال المقابله الوديه اللي لعبها قبل 3 أشهر من الان تقريبا رفقه المنتخب الوطني. ايضا هناك حضور القائد الثاني ديال المنتخب الوطني، وهنا الامر كيتعلق بمبارك بوصوفه. مبارك بوصوفه اللي رغم انه ما لعبش النصف الاول من الموسم، لكنه في النصف الثاني حاول يلقى فريق ولقى فريق خصوصا من اجل المشاركه في هذا الكان ومن اجل مساعده المنتخب الوطني. فمبارك بوصوفه لقى فريق الشباب اللي لعب معاه 13 ماتش في الدوري وجوج لي ماتش في الكاس، وقدم مستوى كبير ولعب كاساسي واستطاع يرجع الفورمه ديالو اللي غتساعده باش يحضر في الكان الافريقيه. بالاضافه لبوصوفه هناك حضور للاعب اللي كيتسمى الرجل الاول لهيرفي رونار، والامر كيتعلق هنا بيونس بن الهندا. يونس بن الهندا اللي من اللاعبين المحببين جدا والمقربين الى قلب هيرفي رونار. يونس بن الهندا اللي ما تخلاش عليه تقريبا هيرفي رونار في طيله المشوار ديالو مع المنتخب المغربي، وايضا يونس بن الهندا ماشي غير حب فيه، يستاهل يتواجد في المنتخب المغربي، خصوصا انه قدم مستوى كبير مع نادي غلطاسراي اللي خلاه يتوج بالكاس والدوري، وايضا لعب اغلب المباريات وخصوصا المباريات المهمه، وشفناه في مباريات اللقب كيف كان حاضر وقدم مستوى ممتاز واستطاع يقدم تمريره حاسمه خلات الفريق ديالو يهز لقب الدوري التركي هذا العام. من بعد بن الهندا هناك حضور الكريم الاحمدي. كريم الاحمدي ايضا هاجر من نادي فاينورد الخليج العربي وقدم مستوى كبير هذا العام مع نادي الاتحاد الى جانب الزميل ديالو مروان داكوستا، واستطاعوا يحافظوا على البقاء في الدوري السعودي الدرجه الاولى. فيصل فجر هو الاخر كيتالق. فيصل فجر اللاعب الوطنيه، اللاعب المحبب لكل المغاربه، كيتواجد في القائمه، وهو الاخر لعب تقريبا جميع المباريات هذا العام مع نادي كون في فرنسا، بل انه عطى تمريرات حاسمه كثيره وسجل اهداف خصوصا من الضربات الحره واللي كيحتاجها المنتخب المغربي اللي كتكون حل في كثير من المباريات المعقده. وبالاضافه لفيصل الفجر هناك حضور الصغير والمهاري جدا امين حارث. امين حارث اللي رغم ان الموسم ديالو ما كانش بالشكل المطلوب، انه كان فيه صعود ونزول، كان فيه تفاوت في المستوى، لكن في الاخير كيتواجد في التشكيله الاوليه، كنقول الاوليه لهيرفي رونار، وننتظروا باش نعرفوا واش غيبقى في التشكيله النهائيه للمنتخب. وبالاضافه الى كل لاعبين الوسط كان ضروري يكون حضور حكيم زياش اللي خلى اوروبا كامله تهضر عليه، خلى انديه اوروبا الكبيره كامله تتمنى تجيبو. زياش اللي كيحقق افضل لاعب في الدوري الهولندي الموسم الثالث على التوالي، افضل لاعب في نادي اياكس الموسم الثالث على التوالي. اياكس اللي كيضم دي ليخت وكيضم دي يونغ وكيضم نيريس وكيضم تاديتش، لكن حكيم زياش كيخطف الاضواء بالمهارات ديالو، بالكره ديالو، بالتمريرات ديالو، وان شاء الله يكمل داكشي اللي بدا في الشامبيونز ليغ يكملوا في الكان بمصر. كانوا هادو خيارات حراسه المرمى، الدفاع والوسط، وندوزو للهجوم. الهجوم اللي كيف قلت كيشهد المفاجاه اللي كان كيتسناها الشارع المغربي كامل، اللي كانوا كيتسناوها الجماهير المغربيه، وهي حضور المتالق جدا هداف الدوري السعودي عبد الرزاق حمد الله في تشكيلات المنتخب الوطني. ربما من بين جميع اسماء الهجوم الاسم الوحيد اللي كان كينتظروا الشارع المغربي هو حمد الله، والحمد لله الحمد لله حاضر، ونتمناو انه يكمل داكشي اللي بدا في الدوري السعودي يكملوا في الكان، خصوصا ان جميع المنتخبات سواء الافريقيه او العربيه كتضرب الف حساب وحساب المهاجم مثل عبد الرزاق حمد الله، المهاجم اللي خدا الهداف في الدوري المغربي، استطاع انه يدي الهداف في الدوري النرويجي، مشى للدوري الصيني ودا الهداف، وفي الاخير كيجي للدوري السعودي وكيدي الهداف، وايضا في الدوري القطري كان من بين الهدافين. الحمد لله اذا قيمه مضافه كبيره للمغرب، نتمناو انه يكمل بالمستوى اللي بدا به هذا العام ويكون عام اسطوري للهداف المغربي، ويستطيع انه يقود المنتخب للفوز بكاس افريقيا في مصر. ومع حمد الله كان ضروري باش تكمل الثنائيه بنور الدين المرابط. نور الدين المرابط اللي شفنا التفاهم ديالو الكبير هو وحمد الله في نادي النصر، شفنا انه عطى عدد اسيستات تقريبا لا يحصى هذا العام، شفناهم كيلعبوا بتفاهم كبير، وان شاء الله نتمناو داك الشيء ينعكس على المنتخب المغربي ويكملوا بنفس المستوى باش نشوفوا المنتخب كيتوج بكاس افريقيا. ايضا هناك حضور مهاجم نادي ليغانيس الاسباني يوسف النصيري اللي ايضا قدم مباريات كبيره هذا العام في ليغانيس قبل الاصابه، استطاع يسجل هاتريك، سجل العديد من الاهداف اللي خلات ليغانيس يضمن البقاء ديالو في دوري الدرجه الاولى الاسباني. بالاضافه للنصيري هناك حضور مهاجم نادي ازيد الكمار الهولندي، والحديث هنا كيكون على اسامه الادريسي. اسامه الادريسي اللي قدم موسم ممتاز رفقه الفريق ديالو ازيد الكمار، استطاع يسجل فيه 8 اهداف وقدم 7 اسيستات، ساعدت الفريق ديالو باش يبقى في الدوري الهولندي هذا العام.
ومع كل المهاجمين كان هناك حضور الكعبي اللي تراجع هذا الموسم في الدوري الصيني، تراجع تهديفيا لكنه مازال كيلعب بشكل اساسي، لعب 11 الماتش وسجل 4 اهداف. ومع الكعبي هناك حضور المهاجم اللي كيطرح عديد علامات الاستفهام اللي هو خالد بوطيب. خالد بوطيب اللي انتقل هذا العام للزمالك ما كيلعبش بشكل رسمي، ما سجلش اهداف كثيره، وشخصيا اعتقد انه ما غاديش يكون حاضر في التشكيله النهائيه اللي غيعلن عليها هيرفي رونار مع قرب انطلاق الكان. والمهاجم الاخير في اللائحه كان هو سفيان بوفال او المراوغ الاول في الدوري الاسباني. سفيان بوفال اللي استطاع يتغلب على ميسي في عدد المراوغات هذا العام، وسفيان بوفال اللي كنتوقع انه يكون هو الورقه الرابحه لهيرفي رونار، هو الورقه الرابحه اللي كتجي من مقاعد البدلاء وكتغير النتيجه. اذا كانت هذه تشكيله 27 لاعب اللي اعلن عليها هيرفي رونار، وندوزو الان نشوفوا بعض الاسماء اللي تظلمات او لا كان من الافضل تكون حتى هي متواجده، اللي تمنينا التواجد ديالها في التشكيله ديال هيرفي رونار. الاسم الاول هو اسماعيل الحداد. اسماعيل الحداد اللي قدم موسم كبير مع الوداد، اللي وصل معاه لنهائي الابطال. اسماعيل الحداد اللي كيف كنقولوا اللاعب اللي ما كيوقفش، اللاعب اللي كيجر هذا العام الهجوم ديال الوداد لوحده، لكن للاسف كيف قلت هيرفي رونار من المعايير ديالو الاحتراف قبل البطوله الوطنيه، وهذا الشيء اللي خلانا ما نشوفوش اسماعيل الحداد في تشكيلات المنتخب الوطني المغربي. ايضا الاسم الثاني اللي كنشوف انا شخصيا انه كان ممكن يتواجد في تشكيلات المنتخب الوطني المغربي اللي هو بدر بانون. بدر بانون هو الاخر اللي كيهز الدفاع ديال الرجاء، اللي عمل موسم كبير، ماشي غير موسم كبير، يعني 3 مواسم الاخيره بدر بانون كان في الفورمه، كان في افضل المستوى، لكن وللاسف مره اخرى هيرفي رونار عنده اسبقيه الاحتراف على لاعبي البطوله الوطنيه، وهذا الشيء اللي خلى بدر بانون ما يكونش في تشكيل المنتخب الوطني المغربي. الاسم الثالث اللي تمنيتو يتواجد في التشكيل ولكن للاسف ما كاينش هو رشيد العليوي. رشيد العليوي اللي كيتوفر على امكانيات كبيره، كيقدم مستوى ممتاز، ورشيد العليوي اللي كيستطيع يلعب كراس حربه وايضا كجناح، لكن يبدو ان تشكيلات المنتخب المغربي فيها مهاجمين كثار، وهذا الشيء اللي خلى رشيد العليوي ما يكونش في تشكيلات المنتخب الكاس افريقيا. ومن بعد ما هضرنا على اللاعبين المظلومين او اللاعبين اللي ما حضروش في التشكيله، غادي ندوزو باش نهضروا على اللاعبين اللي غادي يغادروا تشكيلات المنتخب الوطني، خصوصا ان التشكيله غتنخفض من 27 لاعب وغتبقى فقط 24 لاعب اللي غتسافر لمصر باش تلعب الكال الافريقيه. في حراسه المرمى على الاغلب غادي يغادر الحارس عبد العالي المحمدي، حارس نهضه بركان، فيما غيتم الاحتفاظ بالتاكناوتي حارس الوداد البيضاوي. في الهجوم كنشوف على ان هيرفي رونار غيتخلى على واحد ما بين بوطيب او الكعبي، واللي على الاغلب في الاخير غادي يتم التخلي على بوطيب اللي قدم مستوى ضعيف هذا العام مع الزمالك، ما كيلعبش بشكل رسمي وما سجلش اهداف، والتواجد ديالو في قائمه المنتخب المغربي ما غادي يفيدنا في والو كيف كنقولوا. الاسم الثالث غادي يمشي ما بين الوسط والدفاع، ما بين امين حارث وبعدي لاعب حسنيات اكادير، وهذا الشيء اللي غيتحكم فيه هو الحاله البدنيه ديال اشرف حكيمي. ففي حال كان اشرف حكيمي في الفورمه واستطاع يوصل بافضل الحال للكال الافريقي، فعلى الاغلب سيتم التخلي على بعدي لاعب حسنيات اكادير، وعلى العكس لو ان اشرف حكيمي ما استطاعش يرجع الفورمه ديالو فغادي يتم التخلي على امين حارث. امين حارث اللي كيف قلت قدم موسم متذبذب مع نادي شالكا وما لعبش مباريات كثيره هذا العام في الدوري الالماني. اذا في الاخير كان هذا التعليق ديالي والملاحظات ديالي حول اللائحه اللي اختارها هيرفي رونار، والاهم من ذلك هو التعليق ديالكم، الملاحظات ديالكم حول هذه اللائحه. شكون كان خاصو يحضر وشكون كان خاصو يغيب؟ شاركوا معايا في التعليقات. وقبل ما نسالي الفيديو نتمنى من الكل مره اخرى يشترك في القناه ويضغط على الزر لايك ويشارك الفيديو مع جميع عشاق المنتخب الوطني المغربي. تهلاو.